أهلا شهر الخير أتانا يملأنا حبا إيمانا، وهلال بالأفق يلوح موعده قد حان الآن. أهلا شهر الخير أتانا يملأنا حبا إيمانا، وهلال بالأفق يلوح موعده قد حان الآن. وبحسب التوقيت الهجري هذا الوقت لجمع الأجر، نهر من غفران يجري كي يروي قلبا ظمآن. أوله رحمة وأوسطه غفران، وآخره نعمة وعتق من لظى النيران. أوله رحمة وأوسطه غفران، وآخره نعمة وعتق من لظى النيران.